مرحبا يا أصدقائي، سأشارككم في فيديو اليوم وصفة طبيعية لإطالة الحواجب، تكثيفها، إطالة الرموش وتكثيفها، لملء فراغات الحواجب وفراغات الرموش، لجعل الرموش طويلة وكثيفة كأنك وضعت رموش اصطناعية، واحصلي على حواجب طويلة وكثيفة وجميلة ومتناسقة كأنك عملتي تاتو. هيا بنا لأعرفكم على كيفية صنع كريم إطالة الحواجب وتكثيفها وإطالة الرموش وتكثيفها. العنصر الأول، نحتاج إلى بذور الكتان. سنطبخ بذور الكتان من أجل أن نتحصل على جل بذور الكتان. بذور الكتان أو جل بذور الكتان غني بالفيتامينات التي تغذي بصيلة الحاجب والرموش وآمن على المنطقة. يحتوي على الأوميغا 3 الأوميغا 6، غني بالمعادن والفيتامينات المغذية. ثلاث ملاعق كبيرة من بذور الكتان، نضيف لها كوب من الماء ونطبخها. نقسم المزيج إلى جزئين من أجل أن نصنع نوعين من الكريم لعلاج وتقوية شعر الحواجب والرموش. سنبدأ الآن بالكريم الأول، نخلطه جيدا، نضعه في برطمان زجاجي. مشطي الرموش والحواجب بفرشاة مسكرة تكون نظيفة. من الأسفل إلى الأعلى بعكس اتجاه الجاذبية من أجل تنشيط الدورة الدموية وتحفيز جريان الدم، مما يحفز تدفق الدم والأكسجين إلى بصيلة الحاجب والرموش. استمر في عمل هذا المساج والتمشيط على الحاجب بعكس اتجاه الشعرة
وفي الرموش مشطيهم عادي، ونامي مباشرة إلى الصباح. يمكنك وضع هذا الكريم في علبة ماسكارا تكون نظيفة، خبيه في الثلاجة، صالح للاستعمال لأسبوع، وبعد ذلك اصنعي كميات جديدة. يمكنك إضافة زيت الفيتامين إي، الفيتامين أو، الفيتامين ه إلى الكريم لأنه يعتبر مادة حافظة. سأشارككم الآن طريقة صنع الكريم الثاني لإطالة الحواجب وتكثيفها وإطالة الرموش وتكثيفها. نحضر الجزء الثاني من جل بذور الكتان الذي حضرناه. نضيف له زيت الفيتامين إي، الفيتامين أو، الفيتامين ه أو الكبسولات. نضيف له ملعقة من زيت الخروع الأصلية وليست التقليد. اغمسي فرشاة ماسكارا قديمة في والرموش، مساج كل يوم قبل النوم. استعمليه على الرموش وعلى الحواجب. الكريم صالح للاستعمال ل5 أيام أو أسبوع، وبعد ذلك اصنعي كميات جديدة. احتفظي به في الثلاجة. كريمات رائعة تطول الحواجب، تعمل على إطالة الحواجب وتكثف الرموش بطريقة طبيعية آمنة. جربيها واكتبي لي رأيك في التعليقات.